بسم الله. النهارده هنتكلم على القرعة اللي وقع فيها الأهلي، وتوقعات بالفرق اللي هيكون منافسة للأهلي في البطولة دي. كله بيقول لك البطولة ديت يعني إيه، المجموعة سهلة. لا، يقول لك شباب بلوزداد هو المنافس. لا، بارتو باريس اللي جنوب أفريقيا دوت هيكون مش سهل خالص يعني. والفرقة الرابعة يعني مش عارفين نظامها ايه معانا. يعني لسه ما نحكمش على الفرق اللي وقعت في مجموعة الأهلي. الماتش الأولاني مع أسك نموذج. أسك نموذج برضه مش سهل. كان بينافس لآخر لحظات، طلع الترجي السنة اللي فاتت. يعني أربع فرق متساويين الكفة، يعني التلات فرق التانيين اللي تحت الأهلي هيكون في المنافسة بينهم شرسة. والموضوع يعني مش سهل. الماتش الاولاني اللي على ارضنا، الماتش التاني رايحين جنوب افريقيا. الفرقه ديت لعبناها في النهائي، وكان اخر ماتش لابو تريكه لو تفتكروا. كان جول لابو تريكه، وجول لعبد الظاهر، احمد عبد الظاهر. بعد كده تريكه راح مدي التحيه وقال لك سلام عليكم. الفرقه ديت يعني بتكلم عنها كتير شويه، لانها ايه، الفرقة دي جات غلبتنا هنا. كنا في رمضان، وكان أيام ما يعلم بها ربنا. موسم 13 ده كانت الهوجة شغالة بتاعت الثورة، مش الثورة، كانت البلد ما يعلم بها ربنا. كنا بنلعب فين بقى في رمضان؟ بنلعب في الجونة، وقبل الفطار فرقة جت بقى راحت ايه، قالت دول صايمين، راح غلبنا 3-0. والماتش التاني تعادلنا مع الزمالك، بقى عندنا نقطة واحدة. اللاعب للوبار بقى الايه، الانجولي، غلبناه هنا 1-0 بالعافية. روحنا هناك غلبناه 1-0 برضه لوليد سليمان، بقينا 7 نقط. راحت الامور ايه، راحت مقربة. هنا روحنا للبورتو باريس في جنوب افريقيا، كسبانينهم 1-0 لغاية الدقيقة 89. وتعادلوا معانا 1-1 بالعافية، بقينا 8. وهم كام؟ وهم 11 أو 10. جينا لعبنا الزمالك أول ما بدأ عمر جابر راح جايب جون. راح بعد كده وليد سليمان كان في عز وليد، ما ننسالوش البطولة دي. البطولة ديت كان يعني في ناس كتير كان ليهم بصمة في البطولة ديت، من ضمنهم كان وليد سليمان. جاب جون التعادل. بعد كده أحمد عبد الظاهر جاب التاني. بعد كده راح تريكة كرة من وليد سليمان متصلحة بالكعب. ما شفتهاش الكرة ديت أبدا في العالم، وكان الملعب ما يعلم بالله ربنا، كأنهم بيلعبوا على أرض رملية، والهوا في اتجاه حاجة غريبة. راح تريكة راح جايب التالت. جون الرابع أحمد فتحي. وخلص الإيه، بقينا كام دلوقتي يا معلمين؟ بقينا 11. رحنا قابلنا فرقة تونيا هاندي، غلبناهم في الدور الإيه، في الدور الثمانية. الدور الأربعة غلبنا أنيمبا النيجيري. وصلنا للنهائي مع الفرقة اللي غلبتنا 3-0. رحنا برضو تعادلنا معاها هناك 1-1، وغلبناهم هنا 2-0، وخدنا البطولة. دي كانت آخر بطولة لتريكا. فالشباب والإزداد طبعا قابلناه السنة اللي فاتت،
واشيك نموذج ديت يعني مش سهله يعني. المجموعه بيقول لك سهله ومش سهله، لا، بيقول لك جماعه صن داونز اللي هي اللي صعبه، عشان فيها الرجاء والجيش الملكي. دلوقتي هيخبطوا في بعض، يتعادلوا، يعملوا حد واحد فيهم هيوصل مع صن داونز. وبيراميد بقى والترجي والناس دي، خد بالك هتوصل هي والايه والترجي. شوف بقى اللي ايه المجموعة، احنا في المجموعة التانية هنقابل اللي في المجموعة الرابعة. المجموعة الرابعة اللي فيها مين؟ اللي فيها بيراميد. يعني احنا لو طلعنا الأول هنقابل بيراميد، لو بيراميد طلع الأول والترجي طلع تاني هنقابل الترجي، عشان تبقوا عاملين حسابكم. ودي أول ايه، ضربة البداية لبطولة أفريقيا. شوفوا قالوا لك ايه، ده هتتأجل لبعد شهر 10. بعد شهر ايه 10، هوب بيتحط الماتشين يوم 27. الماتش الأولاني يوم 27 اللي احنا هنقابل العين الإماراتي يوم 29. ما هو الاتحاد الافريقي دوت، هو اللي ضيع عامر حسين. يجي فجأة يقوم ايه حاطط موتوشة كده اهوت، ما تخطرش على البال، وبعد ما يقول لك لا احنا مش هنأجل البطولة، دوري المجموعات دلوقتي. بعد كده راحوا قايمين عاملينها. فمن هنا بقى اللي ايه، فالأهلي هيضطر يلعب يوم كام؟ يوم 26، عشان عنده ماتش يوم 29. وهلم جرة بقى، ويبتدي بقى ايه محمد علي ايه نفخة. الآلة ايه، ما كانش يظبط بقى الراجل دوت بقى